عسلامة بيسات، كيفكم؟ اكيد راكم تقولوا شبه لها برشا ما هبطتش vlog ولا حاجه. مش قاعدة في حاجة مهمه، juste قاعدة انا في Candy Crush ونوكل في البط والحمام نهار الكل. juste حسيت روحي يعني I need اني نرتاح شوي. Anyways، اكيد راكم شفتوا في عنوان الفيديو. خليني نحكي لكم القصة كيفاش بدت. شوف شوف شو استنى فيا باش نوكله كلوب يولي السمح. اوه، المهم البارح انا c'est bon كملت كل شيء وباش نرقد، يعني دخلت للتواليت نلقى الدنيا تبحر بالماء، يعني ماء بصفة غريبة. عرفتوا هكا مني مكوخرة بالنوم، حسيت روحي معناها كأني نحلم ولا كيفاش. المهم ناديت صاحبتي، يعني شافت هكا الدنيا وكل مش عرفتوا كمشني فاهمة فما عرفت، حسيت روحي نحلم ولا كهاو. من بعد مشينا للكوزينة نلقاها ماء، ما هو ماء، عرفت تقول piscine، والشبابيك تقطر بالماء، تقول مطر قوية برشا قاعدة تصب. يعني عرفتوا احنا شنو جا في بالنا؟ طول مش في بالنا، عرفتوا اول حاجة جت لمخاخنا انه يعني كان يبدا عبد l'étage اللي فوقنا فيه واحد انتحر ولا حاجه، عرفتوا، خاطر بصفة غريبة كأن فما شكون في الدار ودرا شنو عمل والماء يشرشر يعني c'est pas normal. اول مرة تصير الفازة كيف من هكا والحيوط كلها ماء وحاله. مشينا طبلنا على l'étage الفوقاني، قلنا باهي بالكش عبد راقد ولا الله اعلم، يعني عبد يدوخ ولا الله اعلم شنو ينجم يصير. قلنا هيا خلينا نمشي نطبلو. يعني مشينا نطبلو نطبلو نطبلو، ما يجاوب حتى حد. عرفتوا احنا وجوهنا بياضت ونرعش ومش فاهمين فما. كما قلت لكم عرفتوا كدس ما قاعد يجي و يعني فما ضوء يشعل، فما فريجيدير، فما مليون حاجة راكبه في الضوء، يعني وال11 بتاع الليل، presque 12 بتاع الليل، مش 11 يعني 12. المهم donc شنو جاي المخاخنا طول هاي، قلنا خلينا نكلموا الشرطه. كلمنا الشرطة، بقوا يسألوا فينا يعني مشيتوا لجاركم كذا كذا كذا، قلنا له لا مشينا، ما حد حتى حد محل، مش دارين شنو نعملوا. نلقوا زاد emergency number يعني تبع ال foyer وكل متاع اذا كان صارت حاجة fuite ولا اللي هو. كلمناهم، قالوا لنا رانا في بالنا ما نجموا نعمل لكم حتى شيء، يعني شوفوا بلاصة أخرى يعني تقعدوا فيها ولا. عرفتوا déjà جتهم يعني l'information، ما عندهمش accès لل foyer، لازم يبدا فما ال housekeeper يعني عرفتوا. هكا قالوا لنا رانا déjà في بالنا. من بعد طلعوا بقوا يطلعوا بال l'étage بال l'étage، عرفتوا مش في بالنا في l'étage اللي فوقنا، ما طلعوش اللي فوقنا. نوريكم الحالة نتاع البيت، يعني عرفتوا الماء ولا يجي بيتي، الكوزينه، التواليت، كل شيء مشى بالماء. عرفتوا بيتي هكا مبقبقه بالماء والسقف وكل كهو. بعد جتنا الشرطه، بقوا يسالوا فينا يعني يا اخي دخلوا لل étage اللي فوقكم، يا اخي كذا، جونا جماعة اخرين يعني متقلقين من نفس المشكله. حتى عرفتوا l'étage الاخراني بالكل عندها نفس المشكله، معناها مش فما عبد صايرت له fuite في l'étage نتاعها وهابط علينا، يعني الناس الكل اللي عندهم فازة كيف من هكا. donc حاجة الوحيدة اللي عملوها هي انهم سكروا ما نعرفش شنو، حبس الماء ما عادش يهبط، بقى ساعة يعني يهبط. هكا الصباح زاد كيف كيف هبط شوية من بعد حبس. بقينا ننظفوا في الدنيا، بقينا ننظفوا في الدنيا، عرفتوا ما عندهمش سيفونات، donc بقينا نمسحوا ونعصروا نمسحوا ونعصروا نمسحوا ونعصروا، يا ولاد يجي ساعة واحنا ننظفوا ونقدوا. تفرجوا العركة اللي قدامي. هكا donc هذا شنو صار امس. حقيقة حاجة سوف يعني هي مش funny، عرفتوا في الأول تفجعنا موتنا بالفجأة، أما عرفتوا من كثر ما هول الحكاية وطلعنا مشنا كان احنا وكذا، ما عادش فينا بالضحك على المال اللي هابط وعلى على كل شيء اللي صاير. كهو guys، الحقيقة I'm sorry يعني اللي مش قاعدة نهبط برشا، مش قاعدة نعمل برشا videos، خاطر قاعدين نشوف يعني نجي نقعد نوكل بط نوكل حمام، ولت عندي عادة جديدة نلعب Candy Crush، نقرأ، نطيب، ناكل، عرفتوا قاعدة رايدة. يعني إذا كان ما نعرفش عندكم أي فكرة متاع فيديوهات سمحة تقترحوها عليا، maybe زاد تشجعوني على أني نعمل videos، ماذا بيا تكتبوا لي في ال comments، تكتبوا لي زاد شنو عاملين في حياتكم، مش عندكم جديد. Sinon نشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي اللي مش ندري عليه وقتاش. I hope ان الفيديو متاع اليوم عجبتكم، بس حبيت نعطيكم update عرفتوا. نشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي، bye. هاكي حتى انت سعيتي سعيتي هاكي. خايفة كان لا يهجموا عليا. هاكو هاكي ما تغشيش. هاي.